المهم، شوفوا شعري دابا مغسول ومنشف ودايره ليه ال traitement ات ديالو ديال تطويل الشعر، ما يمكنش، روعه. صحاباتي كلكم كلكم كلكم، قبيلة انا دايرة ال live في تيك توك وجيتو عندي وقلتوا لي راه ام باروكات، بلا ما نسمي سميتو، داير live وجالس كيسب فلونا وجالس كيسبني. خوتي، السبان ديالهم لا يضر ولا ينفع. انا عطيت لهم العصير في ال live و30 K ديال الخلق كتفرج، فبغاو دابا يديروا ال buzz باش يطلعوا على ظهري. انا صافي هضرت عليكم وسديت ملفكم، انا سكرت ملفكم انتما. باش يبقى فيا الحال انه واحد الانسان ناضي يعاير ليا بنتي، باش يبقى فيا الحال ونتدمر من الداخل؟ عرفتوا شكون اللي يقدر يعاير ليا بنتي ونبقى تطلع وتهبط فيا ويفقصوني ويخلوني بلا نعاس؟ هي ستورمي، بنتها ديال كايلي جينر. هذيك اللي راه تعايرت ليا بنتي ولا الا قالت عليها شي حاجة نتفقس. علاش؟ لان سمحوا لي، بنتها ديال كايلي فعمرها واقيلا شي 4 سنين، يعني بنت كايلي جينر، يعني مليارديره ديال الميريكان، امها مليارديره ديال الميريكان. يعني راكم كتعرفوا كلكم شكون هي ستورمي. عندها 4 سنين وكتلبس غير لويز فيتون، غير غوتشي، غير برادا، يعني بلا ما نهضروا. هذيك اللي عايرات بنتي راه نبات بلا نعاس، راه ننتحر. وتجيو تقولوا لي واحد ما عنده ما لاقي حتى ما ياكل، جالس عليهم كبسوا ولا تحبسوا عليا بنتي، يبقى فيا الحال؟ Non، impossible يبقى فيا الحال. باش انا نتزعزع من بلاصة اللي كيعايرني خصو يكون انسان واصل ناجح في حياته، ماشي انا كنشوف راسي انا ناجحة عليهم. خوتي سمحوا لي، انا انسانه كنصرف على بنتي، نكون كيف ما بغيت نكون، ام بمعنى الكلمه، الحمد لله. وهذا الشيء بشهادتكم وبشهاده الله سبحانه وتعالى. فيما مشيت بنتي كنديها معايا، مسافره، كنساريها. بنتي في عمرها ما شاء الله غدير 3 سنين. و دابا نجيو نيشان، انا فاش كانت عندي 3 سنين اختي ما عمرني خرجت على تطوان، كنت غير في تطوان محشيه مع مرتبه. انا ما بديت كنسافر حتى ولات عندي 23، قولوا 24 عام، عاد بديت كنكتشف العالم. وبنت عندها 3 سنين مشات لفرنسا. المهم ماشي حتى 3 سنين، لونا عندها عام ونص مشات لفرنسا، طاليان، اسبانيا دارتها كاملة تقريبا، ماشي كاملة ولكن دارتها. مشات لتركيا، مشات لدبي. سمحوا لي يا اختي، انت في عمرك 40 عام ولا 30 عام وما عندكش حتى مصروف نهار. انت مصروف نهار ما كتجيبوش، كتقود هذيك اللي انت مزوج بها، هذيك الخميسيه الموسخه، مع احتراماتي لبنات الخميسات، كتقودها الواحد في vidéo appel باش تلقاو لقمة تعيش، باش تعيش انت وياها. هي كانت كتقحب في الامارات، انت كنتي كتشفر في الامارات، قحبه وزامل تلاقاو وتزوجوا. اشنو كديروا؟ كتقودوا بعضياتكم. سكتوا لا نحط عاوتاني الدواسه ديال السعودي والى اخره. واش اخوتي عمركم شفتوا شي ديوتي بحال هذا؟ وقلنا كدير كبيسو مع مرتك، كتخليها دير الجنس، يعني كتخلي ان مرتك على حسب ما انت كتقول كتمارس الجنس مع واحد في التليفون، اوكي، اللي هي الحسي راكم عارفينها. انت شمكر شفار. خوتي، غدا النهار الاول في شعبان ان شاء الله، تصبحوا على خير. انا الا فاش كنهضر كنهضر بالدلائل وبالدواسه. عندي ال conversation ديالكم كتهضروا مع مروان باش يصيفط لكم نمره ماميدو باش يعطيكم النمرة ديال السعودي. يعني عندي هاد ال capture عندي ديال انك انت والاخرى كتهضروا معاه، لا عطينا راه معاه داك السعودي، راه قول لي حمزة الشماخ الموسخ تا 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 تا. يعني اسكت بلا ما نزيد نهبط لك نجفف لك بقيمتك في الارض. الموسخ الشفار، سير خدم بحال لياتك، حيت انت اصلا داير بحال المراة ملي وليتي كتعاطى في السوشيال ميديا. انت داير بحال المراة، سير خدم بحال لياتك. عاد اجي يهضر على لالاتك اللي ما كرهتيش تكون عند رجليات تلحسهم ليا. يكفيك انك داي مرا بحال الطوبيس داز عليها العالم ما خلاش كركب. يكفيك هذا فقط. كيب هاد العار راه بقى لك بصمة في ظهرك حياتك كامله. ديتي مرأة طوبيس، يعني اللي جا طلع وهبط، طلع وهبط. يعني تخيل معايا انك تاخذ وحده باديه القحب من 12 عام. انا بعدا حتى الا فسدت ولا الا نقولوا كنعس مع الرجال بلا زواج، انا بعدا اختي حتى لدابا عاد وليت كنديرها. سمحوا لي، حتى لدابا، حتى درت 22 عام، 23 عام، عاد وليت كنتصاحب مثلا مع شي واحد، ومثلا نقدر نمشي معاه ونعيش معاه اللحظة بدون زواج. اما هذيك اللي انت دايها راه بنت 12 عام وهي حل رجلها. جمعت الكوزينه، جبت الدجاج. دابا خصني نغسلو بالليمون وسكينجبير والخل والملحه. غسلت اختي ماعني، اوف، فين كركرتهم كلهم هنا، غسلتهم. مسحت اختي، باقي لي نمسح هذاك الحيط، نجفف الارض، غنجبد الحوايج راهم تصبنوا باش ندير الصابون اخر، والصالون مرون. المهم انا بعد الكوزينة اللي هي الاساس جمعتها، دابا الصالون بلاتي اختي تندير واحد ال live في التيك توك، كبيسو كبيسو، من بعد عاد اختي نضرب الصاله. اي الدجاج حق شعيت، ما قديتش نكمل الجمع ديال الدار، خليت باباها مرونة، خصني نوض نجمع. المهم غنعس بعدا شوية غير من 5 ل6 نوض نجمع. يا عباد الله شحال راني عيانه وتعبانه. راني دخلت عندي الشهية مسدوده، انا مولفه الحد كنوض عندي واحد الشهيه، عندي واحد الشهيه. اي شحال عندي هنايا، انا كنوض بواحد الشهية ماشي normal، واحد الشهية كنبغي ناكل. اليوم انا الصراحة ما عرفتوش ما فياش الجوع وما النفس عندي مسدوده، لان فاش كتكون داري مرونة ما تنقدش. شوف راه دابا حيت شوف الروينه، شوفوا مثلا هنا، شوفوا الحوايج وعلى برا كاين الحوايج، الناعم، تليفوني خليت لك les duos، خليت لك les duos، خليت لك l'audio. صافي، حسبي الله ونعم الوكيل فيك في هذا الصباح. لاش اخويا طحتي باغي تهرس؟ واش بنت لك انا حالتي لقيت ال sugar daddy، واش تهرس يشري ليا واحد اخر؟ علاش الحياة معقصه ليا؟ كلشي معقص ليا، الرجال معكسين في حياتي، الحياة معكسه في حياتي.